هاي حبة قلبي، جبتلكم وصفة غدا كتير سهلة وطيبة بتخلص معكم بس ب10 دقايق وبلا جلد. لهيدي الوصفة السريعة حنعوز فاهيتا، بطاطا مقلية، جبنة مبروشة، كريم فريش، شوية زيت وملح على الذوق. هنحط شوي زيت وندهنهم هيك بهيدا الطريقة. هنحط شوية كريم فريش وحنملح البطاطا. هصف أول لاير من البطاطا. هلأ حنزيد الفاهيتا وحضيف شوية جبنة. وهلأ حصف شرايح البطاطا ارجع. وهيدي الأكلة كتير على فكرة بتلبق للمناسبات. وحبيها هلأ كلها جبنة. هحط 10 دقايق بالفرن. هنحطها 5 دقايق من تحت و5 دقايق من فوق. ظهرناها من الفرن، واللي عليكم بس تعملوه انه تعملوا الوصفة وتقولوا لي اذا طيبة او لا. باي حبة قلبي.